السلام عليكم في فيديو جديد ودرس جديد. الدرس هذا لا سويت ديال الدرس اللي فات. قبل ما نبداو في الدرس ان شاء الله ما تنساوش تابوناو في لاشين، تفعلوا الجرس، ديروا لايك لا فيديو باش يوصلكم كذلك دائما الجديد، ودعمونا باش حتى حنا نتموتيفيو ان شاء الله نبقاو نديروا ليكم على بركه الله. الدرس ديالنا لو تيتر ديالو اديسيون اي سوستراكسيون دي نومبر ديسيمو ريلاتيف. داكوغ، في الدرس السابق درنا التعريف. بون راه اللي ما شافش لو كور السابق غادي يلقى ان شاء الله رابط في صندوق الوصف، وليكزارسيس ديال لي كور ديال الكور عفوا غادي يلقاه كذلك في صندوق الوصف. دونك غادي نمشيو لهذا الدرس هذا. اول حاجه غادي نعرفوا فيه، بون حنا عرفنا لي نومبر ديسيمو ريلاتيف هما لي نومبر اللي عندهم لو سين بوزيتيف ولو سين نيجاتيف. دابا غادي نشوفوا فوقاش غادي نوظفوا داك لي سين وكيفاش غادي نوظفوهم في الجمع والطرح. دونك اديسيون هو الجمع وسوستراكسيون هو عمليه الطرح. ان شاء الله في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نديروا لا ديفيزيون و ملتيبليكاسيون. ناخذوا لو تيتر الاول نومبر دو ميم سين. الا كان عندنا دو نومبر ديسيمو ريلاتيف فيهم ميم سين، داكوغ، شنو هي الخاصيه اللي كنطبقوا لا بروبريتي او لا ريغل اللي كنطبقوا؟ عندنا اون غارد لو سين كومون او دو نومبر puis on addition les nombres. دونك غنشرحوا هاد لا ريغل هادي. اون غارد لو سين كومون الا كانوا عندنا ميم سين، سيتادير ميم سين سوا بلس بلس ولا موان موان، داكوغ. الا كان عندي بلس بلس كنغاردي لو سين ديالي بلس وكندير لا سوم عادي. وإلا كان عندي عاود موان موان كنغاردي لو سين ديالي وكندير عفوا كنغاردي لو سين ديالي مو وكندير لاديسيون. on garde نعاود لا ريغل on garde le signe commun aux deux nombres puis ثم on addition les nombres. من بعد كندير الجمع. عندي واحد بتيت اكزامبل، داكوغ. عندي moins 2,5 plus moins 1,7 est égal à moins 4,2. شنو درنا هنايا حسب القاعده؟ عندنا ميم سين اللي هي موان، on garde le signe, d'accord, on fait après puis on addition les nombres. درنا 2 virgule, on garde la signe puis on fait la somme. 2,5 plus 1,7 est égal à moins 4,2. اول حاجه كندير هي نغاردي لا سين ديالي. نمشيو لدوزيام اكزامبل، بتيت اكزامبل كذلك. عندي plus 2,1 plus 3,1 est égal à plus 5,2. داكوغ. لا سين ديالي هنا عندي ميم سين، راه كنهضر على الباراغراف ديال لي ميم سين. خديت لو سين ديالي بلس، après on addition les deux nombres puis on fait 2,1 plus 3,1. داكوغ. بالنسبه للبلس كي قلنا نقدر نديرها نقدر ما نديرهاش، سي لا ميم شوز. هنا كنديروها بالنسبه للمبتدئين باش يلاه بيد ما يوضح لنا الدرس مزيان ونولفوا افيك لابيتود ان شاء الله تبقاو تقدروا تستغناو على هاد الاشاره ديال بلس. داكوغ. شحال من واحد غادي يقول بوركوا اليا لي بارونتيز. شنو هما الدور ديال لي بارونتيز هنا؟ الدور ديال لي بارونتيز هنا بالنسبه لي ديبيتون هو كنديروا لي موان باش ما نخلطوش ما بين عندي هاد البلس هادي ديال العمليه ديال لوبيراسيون، سي لوبيراسيون دو لا سوم، ولكن هاد لو موان هادي ديال لو سين ديال لو نومبر. لا ميم شوز هنا عندي هنا بلس بلس، هاد لو بلس هادي ديال لوبيراسيون، مي هاد لو بلس هادي ديال لو نومبر ديال لو سين دو نومبر، باردون. كي قلنا لي بارونتيز عفوا كيلعبوا لنا هنايا دو رول. الرول ديالهم الاول هو باش كنفرق ما بين، كي قلت، ما بين الاشاره ديال لو سين ديال لو نومبر وما بين الاشاره ديال لوبيراسيون. واش لوبيراسيون عندي لوبيراسيون داسون ولا لوبيراسيون دو سوستراكسيون، داكوغ. والى ان اوتر رول بالنسبه لو موان الا كان عندي القوس مسبوق بالموان، حنا غادي نلاحظوها في لي زيكزامبل اللي جايين ان شاء الله، كتغير ليا الاشاره اللي داخل القوس، داكوغ. هاد الملاحظه هاد لوبسيرفاسيون هادي خليوها وغادي تعرفوا الجواب ديالها في لا سويفي ديال الدرس، داكوغ. غادي ندوزو للدوزيام تيغي ديالي ولا دوزيام سو تيتر. لو نومبر دو سين كونترير سي بون. هاد الدرس هذا فيه دو باراغراف، ميم سين و سين كونترير، ما كاينش حاجه دو بلس، داكوغ. وكنعرف فوقاش شنو كندير في لي ميم سين وشنو كندير سي اون ا دي سين كونترير. لو نومبر دو سين كونترير il y a 4 flèches, pardon, il y a 3 flèches. Le premier flèche, on prend le plus grand signe
دونك الا كانوا عندي دي سين كونترير سيتادير ديفيرون مختلفين، اول حاجه كندير اون برون لو بلي غران سين، كنشوف العدد، كنشوف لو سين اللي معاها العدد الكبير هي اللي كناخذ لها لو سين ديالها. داكوغ، العدد اللي كبير كناخذ لو سين ديالو. نركز على هاد العباره هذه. اون سويفي لا فلاش ديالنا، on soustrait la plus petite distance à 0 de la plus grande de chacune opération. D'accord. عندي واحد petit exemple. عندي plus 2,6 plus moins 7. عندي deux signes كيفاش دايرين différents. l'opération اللي بيناتهم هي la somme. شنو جينا خدينا بعدا هنا؟ شنو قلنا؟ القاعده كتقول لك كناخذ لو سين، عفوا لو سين ديال لو بلي غران. لو سين ديال لو بلي غران، شكون العدد الاكبر عندي هنا؟ هو 7. دونك كناخذوا لو سين ديالو اللي هي موان اون غاردي. داكوغ. وإن عمليه كنديروا قاعده سي اون ا دو سين ديفيرون toujours on fait l'opération de soustraction. واخا عندي هنا لا سوم، واخا كاينه لا سوم عندي بلس 2,6 بلس موان 7، غادي ندير اوبيراسيون ديال الطرح ديال سوستراكسيون اوتوماتيكمون واخا بيناتهم اون سوم. داكوغ. شنو جينا هنا درنا واحد لا سوم ديالي، خرجنا واحد الاشاره موان. بوركو شحال واحد غيتسائل علاش خرجنا الموان ديالي. غادي نجي ندير هنا واحد ليكسبليكاسيون، بيتيت اكسبليكاسيون. 2,6 بلس موان 7، عندي deux signes différents. d'accord. قلنا في الخارج غادي يكون عندي الخارج ديال هاد العمليه غادي نغارديو لو بلو غران لو سين ديال لو بلو غران نومبر. خدينا لو مو، ها هي. داكوغ. هاد الشرح اللي كنديرو لكم ماشي هكا كندير في الامتحان، هذا هي باش كنشرح. فاش كنجي للامتحان راه كنغيديجي السؤال ديالي مزيان. دابا نديرو لي زيكزارسيس ان شاء الله. خرجنا واحد المو هنا، غادي نكتبو 7. قلنا لوبيراسيون اللي كنديرو دائما الطرح. علاش خرجنا هاد لو موا هادي؟ الا درنا موا فوا بلس شويه غتجيكم صعيبه، ولكن باش غادي ندير الدرس ديال الملتيبليكاسيون لا ديفيزيون سا سرا فاسيل بور تو المون. دونك غادي ناخذ موا. علاش هنايا هاد الست هادي ما بقاش عندها الموا؟ خرجنا درنا العكس ديال كل وحده. جينا درنا الموا ودرنا لو كونترير ديال هاد موان 7. شنو هي الكونترير ديالها؟ اوتوماتيكمون هي بلس 7. نساو لي هاد الاشاره، هي بلس 7. لو كونترير ديال بلس 2,6 شنو هو موان 2,6. داكوغ. باش كنبغي ندير الكونترير ديال كل عدد كندير كلشي بين قوسين وكنخرج واحد الموان ديالي، لان المو غتقلب ليا كلشي باش نرجع للاصل. كنتمنى هاد المقطع هذا تعاود بليزيور فوا باش يدخل لكم للراس مزيان. دونك الا درنا موان فوا بلس سا سخا موان 7. حنا رجعنا لليطاب ديالي الاولى. اذا لا درنا موان فوا موان سا سخا بلس 2,6. هنايا الدور ديال لي بارونتيز علاش كيصلحوا لهاد المرحله هادي. داكوغ. لان لا رجعنا للتعريف ديالنا كنقولوا اون برون لو بلي غران سين بوي، كناخذوا اول اشاره الكبيره، بوي كنديروا اون سوستري، كنطرحوا الكبير من الصغير. داكوغ. باش نحقق داك الشرط ديال الكبير الصغير اللي عرفت في الابتدائي كيخصني ندير العدد الاكبر ناقص العدد الاصغر ونخرج هاد الاشاره الموان. داكوغ. دونك لا ريبونس ديالي هي موان 4,4. كي قلت لكم هاد ليطاب هادي غادي تكون بالنسبه لكم سهله في الدرس الماجي ديال ملتيبليكاسيون ولا ديفيزيون. دونك غادي ندوزو la deuxième flèche. La deuxième flèche, la somme de deux nombres opposés égale 0. الجمع ديال رقمان متقابلان دائما يساوي الصفر. عندي واحد ليكزامبل درت هنايا، واحد ليكزامبل اللي هو برموز حرفيه. بلس ا بلس قلنا لا سوم، عمليه الجمع بيناتهم هنا. هذه راه لوبيراسيون بلس، ولكن هاد لو سين وهاد لو سين كتعلق عندها لا ريلاسيون بلو نومبر. Donc la somme de deux nombres opposés plus a plus moins a toujours est égal à 0. toujours ما عندهاش شي بديل اخر من غير هاد الخارج هذا. غادي ناخذ واحد ليكزامبل اللي هو نيميريك. هنايا
خدينا حرفي. دابا غناخدوه نيميريك. بلس 4 بلس موان 4 est égal à 0. درنا بلس 5 بلس موان 5 est égal à 0. دونك القاعده ديالي عددان متقابلان يساوي صفر. somme de deux nombres opposés égale 0. غادي ندوزو لا troisième flèche. La troisième flèche, nombre décimaux relatif plus 0 égale lui-même. D'accord? J'ai oublié le égale le lui-même. Donc plus 1 plus 0 est égal, à fois c'est pas 0, c'est plus 1. Avec la vitesse, j'ai fait des erreurs, pardon. Moins 1 plus 0 est égal à moins 1. أي عدد زائد 0 كيساوي نفسه. سي كلير. اي عدد زائد 0 كيساوي نفسه. كانت عندي موان 100 بلس 0 ايتيغال موان 100. عندي درهم وزدت عليها العشاء غادي تبقى عندي في الجيب درهم. داكوغ. موان درهم بلس 0 ايتيغال موان درهم. داكوغ. عندي واحد لو بتيت اكزرسيس ها هو غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. كنتمنى ديروا فيه محاوله. هذا غادي يعاونكم باش تمرنوا مزيان على القضيه ديال الاشارات. سي اون deux nombres de même signe ou si on a deux nombres des signes contraires كيفاش كنلعب بهم وكيفاش نقدر نوصل للنتيجه. كي قلت لكم في الاول غادي يبان لكم ديفيسيل avec l'habitude ça sera facile et merci. وما تنساوش تابوناو في لاشين ديروا لايك تفعلوا الجرس دي كومونتير et merci encore. Allez.